وزير البر والبحر والجو وما تحت الأرض، هكذا يلقبه الفيسبوكيون. ثري في جبة سياسي ليبرالي، عنوان عريض لزواج المال بالسلطة. عزيز أخنوش من حارس مرمى لفريق نجمة عين السبع بداية الثمانينات من القرن الماضي إلى تصدر قائمة أغنياء المغرب بصافي ثروة يبلغ 2 مليار دولار أمريكي حسب مجلة فوربس مارس 2019. يتحكم في 30% من سوق الوقود و50% من سوق الغاز. يمتلك طائرة خاصة ايرجيت 45، سعر الواحد منها 11.5 مليون دولار. يسيطر على سوق استيراد وتخزين الكيروسين وقود الطائرات، وهو واحد من أبرز المساهمين بشركة خاصة لتأجير الطائرات ميدي بيزنس جيت. فالوقت هو المال، ولا وقت للأغنياء يضيعون في طوابير المطارات. فماذا عن انتخابات 2021 التي يحاول الطيران صوبها قبل الأوان؟ هل يمتلك أخنوش المواصفات ليكون ربان الحكومة المقبلة؟ ماذا عن مساره السياسي وبرنامجه الانتخابي؟ بنظرة خاطفة، ليس للرجل تاريخ سياسي يذكر عدا عن منصب مستشار جماعي عام 1999 وترشحه سنة 2003 لرئاسة جهة سوس ماس درعا دون انتماء. لكن أخنوش يصر دائما على أن السياسة توجد في جيناته، وأن والده الراحل أحمد الحاج أسس حزبا سياسيا اسمه الحزب التقدمي الحر. والعرب قديما قالت: ليس الفتى من يقول كان أبي، ولكن الفتى من قال ها أنا ذا. فأين هو أخنوش الابن رئيس الحكومة المفترض؟ هادشي حنا يعني كنتفهموه وكنقولوا بأنه حنا كنهضروا دابا هضره ديال الواقع، والحمد لله أنه كنسمعوكم وحنا كنمشيو معكم يعني في هاد التقسم ديال هاد الآراء ديالكم بعد يعني المسائل اللي جيتوا بها. في تجمعه الخطابي بمدريد بدا عزيز رئيس حزب التجمع الوطني للأحرار مرتبكا مشتت الأفكار متصببا عرقا بعدما حاصره مغاربة العالم بتساؤلاتهم التي لم يجد لها أخنوش جوابا غير عبارات خشبية ليتأكد بالملموس افتقاره إلى ثقافة سياسية وإلى كاريزما رجل الدولة وانعدام للحس التواصلي بعيدا عن الحوارات المعدة سلفا والأسئلة المفصلة على المقاس والكلمات الخطابية التي يكتبها ويعدها له مستشاره. الفهم السياسي موهبة وملكة من الملكات مثل الرسم أو الغناء، والمطرب الناجح هو الذي يغني الأكابيلا وليس بالبلاي باك، يجمل صوته بالمؤثرات والمحسنات. أخنوش مطرب الحي الذي يغني فقط بتقنية البلاي باك، ليس سوى رجل مال واقتصاد، يجيد لغة الأرقام، يصدق مجاملات حاشيته والمحيطين به من بائع العجل، كما يقول المغاربة الذين يرددون على مسامعه أنه رجل المرحلة، السياسي النحرير منقذ المغاربة من آفات الفقر والبطالة. العضلات هي المال، كلما امتلكت مالا أكثر تصير عضلاتك أقوى، لكن أحيانا العضلات القوية نفسها تحتاج إلى هرمونات النمو ومنشطات. أخنوش يستند إلى علاقات ممتدة ومعقدة مع رجال الأعمال، ورغم ريادته في مجال الوقود فهو بحاجة دائمة إلى من يدفعه. ترشح أخنوش سنة 2000 لرئاسة الاتحاد العام للمقاولات المغرب، لكن الرياح هبت في اتجاه معاكس فخسر السباق أمام حسن الشامي بسبب غياب الدعم، أو بعبارة أصح غياب الدفعة السحرية حسب مراقبين. وإذا كان كسب النفوذ والسلطة أمر لا يمكن القيام به بين عشية وضحاها، فما بال صياغة مشروع سياسي أو مجتمع متكامل؟ هل يمكن صياغته في ظرف سنتين الفاصلة عن استحقاقات 2021؟ فبالأحرى تحقيقه، لا سيما إن كان عرضا أفلاطونيا كالذي قدمه أخنوش. لذلك نرفع اليوم تحدي خلق أكثر من 2 مليون ديال المناصب الشغل في أفق 2025.
حلم وردي بتوفير مليوني فرصة عمل في أفق 2025. دليل آخر على أن حراس المرمى فاشلون في فنون المراوغة ويجيدون فقط حراسة وتحصين شباكهم ومصالحهم، متناسين أن القفز الجيد يتطلب إحماء جيدا لتفادي تمزق العضلات. وربما يبقى الحلم الغير معلن لأخنوش تتويج مسار طويل من المهام والنجاحات بمنصب رئيس حكومة، منصب قد لا يعني لشخصية برجوازية أكثر من برستيج، أو ربما تلك الكرزة الجميلة فوق كعكة الحياة. بغض النظر عن كونه منصبا سياسيا ودستوريا، فأخنوش جرب كل المناصب بدءا من الصحافة باستحواذه سنة 1999 على مجموعة كاركتر الناشرة لصحيفة لافي إيكونوميك، نساء من المغرب، وأوجوردوي لو ماروك، وصحف أخرى، مرورا بتوغله في مجال الاتصالات السلكية واللاسلكية بحصوله على حصة 10.5% في ميديتيل، وامتلاكه لمجموعة أكوا، ثم تعيينه وزيرا للفلاحة والصيد البحري وتنمية العالم القروي والمياه والغابات منذ 2007. وزارة ضخمة بصلاحيات واسعة وميزانية خيالية، وصندوق لدعم المخطط الأخضر بأكثر من 8 مليارات درهم سنويا، وآخر لدعم مخطط اليوتيس ب3.5 مليار درهم سنويا، وصندوق لتنمية العالم القروي ب50 مليار درهم مخصص لدعم 29,000 قرية تعاني التهميش والهشاشة. صندوق أثير حوله جدل واسع واتهامات لأخنوش من طرف أعضاء الPGD بتوظيفه لأغراض انتخابية. أخنوش هو أيضا عضو في مجلس إدارة البنك المغربي للتجارة الخارجية وبنك المغرب، فضلا عن تقلده لمناصب أخرى كثيرة وكثيرة لا يتسع المجال لذكرها. فهل يعي أخنوش معنى أن تكون رئيسا للحكومة؟ هل يعي تكلفة توزيع الوعود على عواهنها؟ ففي تجربة الPGD حزب الوعود العرقوبية عبرة لمن يعتبر، أم تراه من المؤمنين بمقولة السياسي الفرنسي غاستون دوميرك: نحن وعودنا مجاملات، ولكن الناخبين يعتبرون مجاملاتنا عهودا. وهذا طبعا لا علاقة له من قريب أو بعيد بشعار أغرس أغرس.